Dia dia suruh. Come on up. Il va dire qu'on joue dans ces gens des pièges. اه اه بدنا الاشاره بالله الصوره جديد ولا شاكا بدون لا صح
اجي اخويا On va saber que isso aí, café. Aspetta, da tu guidare adesso. ما كان يرجع ما كان يجي مكبر ديالها كذا تماركي هذيك تعاود على الفرق ماركي ما تماركي وهذا حشكل هذا في الأب questa è la piazza. عزيز
اللي كاين دابا هنا؟ اسمعي Jadi gimana lah, Bang? الله تمام ان شاء الله. هاي فقط السيارة؟ لا لا احمد صرت وياه قلت لي اجي سيري على قاعد كم وراه اسلم لك العمده. اوكي هذا numéro 1 شو صور هنا واعرين Excuse me. Apa chaud? تمام. انا عرفت وجهي خالي
شاي شاي كيف؟ ساعتين ساعة